صباح النور، صباح الفرح والسرور، صباحكم بربحكم الخير والخمير يعم في مراحكم. قولوا امين. واش راكم؟ راكم بخير؟ نتمنى كي يدخل لكم هاد la vidéo تلقاكم في احسن الاحوال، ونرحب بكل اللي انضموا لينا، نقول لهم نورتونا بطلتكم وما تنسوناش بال j'aime، وربي يسهلكم الايام ان شاء الله. وكما كنتم تشوفون جيتكم بهاد la vidéo اللي نتمنى ان شاء الله نفيدكم بها. وكما راكم تشوفوا راني جيتكم بهاد الوصفة، وصفه رمضانيه اللي هي طاجين البسباس. وقبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والتسليم. ويلا نبداو بسم الله وعلى بركة الله. هنا في la cocotte وشاني درت؟ انا درت شوية تاع الزيت، ما كثرتش بزاف، ودرت مغرفه تاع la margarine، ودرت bien sûr ال morceau هذاك تاع الدجاج اللي هنا. اللي كان عندها les morceaux دير، اللي ما عندهاش دير غير هذوك les carcasses اللي نكونوا نحينا منهم ال blanc poulet. ها ليكم لهنايا، وخليت داك ال morceau تاع الدجاج تقلالي، وبعدها ضفت حبه تاع بصل، هنا كنت اشيتها، وني ضفت les épices، درت راس الحانوت، فلفل كحل، زنجبيل وكركم، راح لي خياتني كركم، وخليت الكل اتقلى مع بعض كما راكم تشوفوا. بعدها مرقت بالماء السخون، هاليكم لهنا كما راكم تشوفوا فيا، وغطيت عليه وخليت هذاك ال morceau تاع الدجاج يطيب لنا. وبعدها راني juste le blanc poulet لهنا، يعني كنت شوفوا هنا، يعني كنت رحيتو، هاليكم راني نوري لكم فيه. هاني درت مغرفه تاع la chapelure، مغرفه تاع رز مرحي، التوابل نفسهم اللي درتهم في الطنجره، واني درت معدنوس هاي لكم لهنايا، وضفت عليها الزيت، واني خلطت الكل مع بعض كما راكم تشوفوا هكذاياتيك. وانا يعني نحب الروز مرحي، كي ندير روز مرحي ما يبانش، كاين اللي ما يحبش الروز. بعد ما خلطته كامل مع بعضهم هكاياتيك، هاني درت une boule ودرت فيها شوية تاع الفرماج الداخل كما راكم شفتوني، و bien sûr البسباس كنت نقيته وغسلته وخويته. بعدها نزيدو نديرو هذيك la boule، شوفوا كما تشوفوا فيها هكا، نديروها في البسباس، هاي لكم لهنا هكذا حتى نكمل الكمية كامل. واللي بقاولي هاني درتهم des boules هكاياتيك، هاي لكم لهنا، شوفوا هاني درتهم des boules، هاني فتحتها ودرت فيها فرماج في الوسط، هاي لكم لهنا، شوفوا كيفاه جالي، هاي لكم. شوفوا تحبوا تكبروها تحبوا تصغروها، انا ما نحبهاش كبيرة، نحب نديرها شوية ما هو له moyenne. هاي لكم لهنا، وشوفوا بعد ما طاب لي هذاك ال morceau نتاع الدجاج، شوفوا اني صفيتو نحيتو كامل. وبعدها اني ضفت هذاك البسباس، هاني هكذاياتيك هاني ضفت البسباس. وهنا خياتي نقول لكم يعطيكم الصحة على التعليقات اللي راهم يوصلوني. شوفوا والله راني قد ما نشكركم نقول قليله، راني فرحانة بكم وربي يجازيكم ان شاء الله. هاي لكم لهنا، شوفوا راني غلقت عليها بعد ما طاب لي هذاك البسباس وهذاك les boules اللي درتهم من الفوق. راني ضفت الحميصه، déjà راكو تعودتوا عليا الحميصه دائما نزيدها هي الاخرى، parce que انا الحميصه دائما نطيبها. وبعد ما طفيت عليه هاني ضفت له المعدنوس، وهني لهنا هني قدمته في صحن التقديم. شوفوا لي كيفاه جا. وهذاك ال morceau تاع الدجاج، انا هنا راني دايرة cuisse هذاك ال carré، راني درته في la friteuse، حمرته مع salade variée. ربي ورحمته، واللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هاليك مع des tranches تاع القارص، ان شاء الله اللي شهيتها نشهيها في الجنة. ونقول لكم المتوحمات سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي. وكان هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، وكان هذا هو طبق اليوم. ونقول لكم الى فيديو اخر والى وصفه اخرى. تهلاو لي في صحتكم وتهلاو لي في رواحكم، وما بقى لي غير نقول لكم الى الملتقى ان شاء الله.